السلام عليكم، كيفكن يا حبايب؟ إن شاء الله أنتم بخير. اليوم راح أحكي لكم، شوفوا فنجان القهوة هذا وين شربت، اللي متابعني بيعرف وين كنت أشربه، ما راح أعذبكم تتذكروا. رحت زيارة لعند أختي وعملت لنا هالغدا اللي على كيف كيفكن، وعزمت بنتها وولادها، ونحن كنا مبسوطين كتير كتير. شوفوا ما شاء الله الرزات، هاي شغل أختي ما شاء الله بجنن يا جماعة. والله ما يعني مو عبرة الأكل ولا الشرب، بس القعدة مع الحبايب تسوى الدنيا. شو هالحبستكلات اللي بتحطن عليهن، شوف صحن السلطة ما شاء الله، شو سلطة بتعملها غير شكل. هون حطت هي عملت صينيتين، برقيتين، منسفين، شو ما بدكن. هي منسف الرجال للشباب، وهي منسف للأمهات. طبعا أنا بجهة الأمهات اللي معهم صغار طبعا. شوفوا ما شاء الله، والله بينهدى الملوك ما شاء الله، شغله مرتب ونظيف غير شكل. شوفوا كاسة الشاي عندها على هالزريعات، إن شاء الله زريعتها بتجنن. هاي قدمت لكم فيديو خفيف لطيف وحلو. يلا اعملوا لي لايك واشتراك، ومع السلامة.